مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل تمام. تعالوا انا وياكم نسوي في قناتي هذا احلى طبق برياني من ايدي العراقية. اتمنى يعجبكم، اتمنى تسوي لي لايك وايضا تسوي لي تعليق حلو مثلكم. طبعا عندي هاي الدجاج، يعني هو جزء من الدجاجة مو كل الدجاجة، خليته على النار حتى أسلقه وخليت ملح وليمون. وعندي هاي المكونات مثل ما تشوفوها ثرمتها. عندي كشمش وعندي هذا اللوز أو انتو أكو ناس يسموه صنوبر. وعندي هاي العلبة من البازاليا والجزر. وعندي أكيد شعرية. وعندي هاي البطاطا أنا مقطعتها، وأيضا عندي هذا البصل مقطعته بشكل ناعم. طبعا اول شي راح اغسل التمن. خليت ما يعادل تقريبا قلاصين تمن او كوبين تمن، وبلشت اغسله وخليتها على صفحة. هنا اكيد راح ابلش اول شي اسوي الحشوة. حشوة البرياني نسويها اول شي قبل ما نسوي التمن. وخليت زيت على النار ونزلت البطاطا اللي مقطعتها اني بشكل مكعبات. واكيد ملحتها. وهاي الدجاجة يعني على النار بلشت تغلي مثل ما تشوفون. وهاي البطاطا صارت جاهزة انه اشيلها ارفعها من على النار. خليته بهذا الصحن، راح اخلي المكونات الحشوة كلها بهذا الصحن. بنفس الزيت اللي قليت بيه البطاطا راح اقلي بيه قطع البصل. ابلش اقلبها حبايبي لحد ما يتشوح. وخليته ايضا يعني بجنب البطاطا اللي طلعتها. وهسه راح انزل علبة البازاليا والجزر اللي هي تكون مسلوقة، فما يحتاج احطها على النار هواية، بس مجرد تاخذ حمسة بالزيت. واكيد املحها. وهاي صارت جاهزة امامكم مثل ما تشوفون، بحيث حافظت على شكلها، ما امردها ولا اخليها هواية على النار. قلت لكم هي اصلا مستوية ومسلوقة. ورجعت خليها زيت على نفس الطاوة ما غسلتها او نفس المقلاة. وخليت قطع اللوز الابيض او يسموه الصنوبر. واكيد من بعد ما يشوح راح اطلعه واخليه جنب المكونات الاخرى. وايضا نزلت الكشمش وبلشت اقلب لحد ما صار هيك شكله مثل ما تشوفون. وارجع اخليه ويا باقي المكونات. وهاي صار الحشو جاهز تقريبا. هسه نجي على فقرة الشعرية. نزلت زيت على النار وخليت الشعرية، بلشت اقلب لحد ما تشقر واحصل على لون حلو مثل ما تشوفون حبايبي. بلشت تشقر يتغير لونها. وهسه صار جاهزة انه احط لها مي. المي ما يعني كأنه دا اسوي تمن، كأنه اركب الرز، نفس الشعرية نفس الكمية من المي، ما اخليه هواية. وخليت اكيد ملح، وخليت شوية دارسين او قرفة حتى تاخذ النكهات مع بعض. الشعرية يصير نفس طعمها نفس طعم الرز.
وهاي دجاج امامي مثل ما تشوفون حبايبي. راح اطلعه على النار من النار، وهسه انتركه يبرد لحد ما افلسه بالكامل. وهاي الشعرية صارت جاهزة حبايبي بعد 10 دقايق على النار. وهاي الشعرية صارت جاهزة مثل ما تشوفون حبايبي. نزلتها بهذا القدر، وراح انزل المكونات كلها اللي سويتها للحشوة اللي جهزتها مثل ما تشوفون، اللي هي البصل والبطاطا والبازاليا والجزر كل المكونات. وهذا ايضا الدجاج فلسته بهالطريقة. طبعا من بعد ما سلقناه شوفوا شكله، وهاي الكمية ما شاء الله صارت وفيرة. وراح احط الدجاج مع الحشوة، وخليت اكيد اهم مكون اني دارسين استخدم للبرياني او القرفة، ما نستخدم بهارات هواية. وخليت شوية فلفل يعني احمر، ما نستخدم بهارات كثيرة حتى يعني صراحة حتى لا يصير حساسية او اللي عندهم تحسس بالقصبات، فلذلك اخلي البهارات قليلة. لكن البرياني اهم شي البهارات تكثرون منها طبعا وحسب الرغبة. مثل ما تشوفون صارت الحشوة جاهزة حبايبي. وهسه اجا وقت اسوي التمن البرياني، اللي هو خليت هذا مي الدجاج ونزلت عليه كوبين من التمن البسمتي او الرز البسمتي، وخليت ايضا دارسين او قرفة، وبلشت اقلب. وهاي النتيجة خلاص التمن حبايبي. وهاي الحشوة ايضا صارت جاهزة، وراح اخلط كل المكونات اللي هي التمن والحشوة مع بعض، يعني اخبطهم مع بعض، وهيك صار شكله يعني شكل ولا اروع. وهسه راح ابدي اصبه بهذا الصحن. شوفوا حبايبي شكله روعة، وكمية الحشوة لازم تكون اكثر من التمن. هاي من اهم عناصر البرياني. وهذا شكله بالنهاية. اتمنى عجبكم، اتمنى تسووا لي لايك واشتراك للقناة اذا ما مشتركين، وفعلوا الجرس للكل حتى يوصلكم اشعار الفيديوهات الجاية. احبكم هواية، اشوفكم فيديوهات احسن واحلى واكلات عراقية مشهورة اكثر. يا رب يعجبكم الفيديو، يا رب يعجبكم البرياني العراقي من ايدي العراقية. يلا حبايبي.